صرخت في داخلي عطشان عطشان عطشان، وادري طويلة هالمسافة بين فمي وكاسي أكبر، وما يكبر معي رغم الأمل غير تحنان الأشياء ترفضني بسبة قعدتي وانحباسي. كذا تكون أنت الشريف وقاضي العدل النزيه اللي حضوره ما تساوى مع غيابه وعدمه، لكننا عندي سؤال يكسر الصمت ووجيه، وشلون تفعل هكذا ما كل الناس أنظمة؟ خذت عزيز وندعي ليت روحي من فداياه لله حكمه، وأنا مؤمن وصبري راسه مالي، رحلت من دار زايد كل همي لحظة ترضاه، وأثره رحل يم ربه قبل لحظاته ارتحالي. الشعر علمني أشياء غير وإحساس غير، جروح جروح غير وبلسمه بلسمي يا عايدة، من زمان الوضع جدا خطير، أنت قضية سكوتي وانتفاضة فمي. الاسمه تغانمه واستوفى نصيبه وزاد، لأنه وريث الفخر والطيب منه سليل، الباذل أقصى حدود البذل حد النفاد، العادل أقصى حدود العدل عن كل ميل.